بسم الله الرحمن الرحيم وكلهم آتيه يوم القيامة فردا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أيها الإخوة الكرام، مع الدرس 29 من دروس العقيدة والإعجاز، لا زلنا في مقومات التكليف: الكون، العقل، الفطرة، الشهوة، الاختيار. وبينت لكم بفضل الله عز وجل كيف أن الاختيار يثمن العمل. قيمة العمل أنك تفعله مختاراً، لأن الله سبحانه وتعالى أراد أن تكون العلاقة بين عباده وبينه علاقة حب، علاقة ود. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا، ودا بينه وبينهم، وودا فيما بينهم. فلو أن الله أجبر عباده على الطاعة لبطل الثواب، ولو أنه أجبرهم على المعصية لبطل العقاب. قيمة عملك أنك تفعله مختاراً. وبينت أيضاً أن هناك قضايا لست مخيراً فيها، أنت فيها مسير. كما لو عددت هذه النقاط، لست مختاراً في كونك ذكراً أو أنثى، ولست مختاراً في أمك وأبيك، ولست مختاراً في مكان ولادتك ولا في زمن ولادتك، ولست مختاراً في خصائصك وقدراتك وطاقاتك وشكلك. لكن العلماء الأجلاء أجمعوا على أن الذي لست مختاراً به هو محض حكمة بالنسبة لك. عبر عن هذه الفكرة عالم جليل فقال: ليس في الإمكان أبدع مما كان. فلما أراد شرح هذه الكلمة قال: ليس في إمكاني أبدع مما أعطاني. أنت يوم القيامة إذا كشف لك الغطاء وتبينت لك الحكمة لا تملك إلا أن تقول: الحمد لله رب العالمين. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. لكن الذي يلفت النظر أن النبي صلى الله عليه وسلم ربى أصحابه تربية حملت أحدهم على أن يقول: والله لو كشف الغطاء ما ازددت يقينا. يعني يقيني بحكمة الله ورحمة الله وعدل الله قبل كشف الغطاء كيقيني بعد كشف الغطاء. هذه درجة عالية في الإيمان. الرضا بمكروه القضاء أرفع درجات اليقين. وحملت أحدهم على أن يقول: والله لو علمت أن غداً أجلي ما قدرت أن أزيد في عملي. لو علمت
أن غدا أجلي ما قدرت أن أزيد في عملي. هذه بطولة في الإيمان، بطولة في الاعتقاد الصحيح. أيها الإخوة، نحن في أمس الحاجة إلى أن يكون اعتقادنا صحيحاً سليماً. إذن أنت مخير، واختيارك يثمن عملك، وأنت مخير فيما كلفت أن تكون صادقاً. أنت مخير في أن تصدق أو أن لا تصدق. أمرت أن تكون أميناً، أنت مخير في أن تكون أميناً أو أن لا تكون. كلفت بالصلاة، أنت مخير تصلي أو لا تصلي. كلفت بالصوم، أنت مخير تصوم أو لا تصوم. أنت مخير فيما كلفت به. فقيمة التكليف أنك مخير فيه، وكل عمل أنت مخير به له قيمة كبيرة، لأنه بإمكانك ألا تفعله. له قيمة كبيرة لأنه بإمكانك ألا تفعله. وأكدت لكم في لقاء سابق أيضاً أنه لمجرد أن تكون مسيراً لا معنى للثواب ولا للعقاب ولا للجنة ولا للنار. بطل التكليف، ألغيت الأمانة، ألغي كل شيء في الدين حينما تتوهم أن الله أجبرك على أعمالك. وهذه عقيدة الجبر، عقيدة فاسدة تشل الإنسان. وذكرت لكم من أقوال السلف الصالح كيف أن إنساناً أمر عملاق الإسلام الخليفة الراشد أن يقام عليه حد شرب الخمر، فقال: والله يا أمير المؤمنين إن الله قدر علي ذلك. فقال: أقيموا عليه الحد مرتين، مرة لأنه شرب الخمر، ومرة لأنه افترى على الله. قال: ويحك يا هذا، إن قضاء الله لم يخرجك من الاختيار إلى الاضطرار. ثم بينت لكم أيضاً أن الإنسان يميل إلى التهرب من المسؤولية، فكل أخطائه وكل تقصيراته يعزوها خطأ متعمداً أو غير متعمد إلى القضاء والقدر. يقول لك: الله كتب علي الشقاء. لا، أنت أشقيت نفسك باختيارك. يقول لك: الله عز وجل ما أعطاني ما أريد، لم يشأ هدايتي مثلا. أعوذ بالله، لم يشأ هدايتي. الله عز وجل يقول: إن علينا للهدى. الله عز وجل ما ألهمني أن أصلي. كل هذا الكلام كلام باطل. ما كتب لي الهداية، ما شاء لي أن أصلي، لم يهدني بعد. هذا هروب من الحقيقة. إياك ثم إياك ثم إياك أن تعزو خطأك إلى القضاء والقدر. وقد بينت أيضاً وبشكل واضح أن الإيمان بالقضاء والقدر لا يعفي من المسؤولية، بدليل أن الله عز وجل يقول: إن الذين جاءوا بالإفك، حديث الإفك، عصبة منكم لا تحسبوه شراً لكم بل هو خير. خير. لماذا هو خير؟
قال لأن كل شيء وقع أراده الله، ولأن كل شيء أراده الله وقع، ولأن إرادة الله متعلقة بالحكمة المطلقة، والحكمة المطلقة متعلقة بالخير المطلق. لا يليق بألوهية الإله أن يقع في ملكه ما لا يريد، لا يقبل ولا يعقل أن يقع في ملك الله ما لا يريد. فالذي وقع أراده الله بمعنى أنه سمح به، والذي أراده الله وقع، إلا أن هذه الإرادة متعلقة بالحكمة المطلقة، والحكمة المطلقة متعلقة بالخير المطلق. من هنا ينبغي أن نعتقد جميعاً أن الشر المطلق لا وجود له في الكون. الشر المطلق يعني الشر للشر، هذا يتناقض مع وجود الله. لكن الذي يليق بكمال الله أن الله يوظف الشر النسبي للخير المطلق. الدليل: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. لم يقل والشر. إيتاء الملك خير ونزع الملك خير، والإعزاز خير والإذلال خير. تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. أيها الإخوة، لولا الدليل لقال من شاء ما شاء، لولا الدليل لقال من شاء ما شاء. إن هذا العلم دين، فانظروا عمن تأخذون دينكم. ابن عمر: دينك دينك إنه لحمك ودمك، خذ عن الذين استقاموا ولا تأخذ عن الذين مالوا. بادئ ذي بدء. ما الدليل على أن الإنسان مخير؟ للتوضيح، للتبيين. هناك أدلة قرآنية وهناك أدلة نبوية وهناك أدلة من أقوال السلف الصالح وهناك أدلة واقعية. أذكركم بهذا المثل: إنسان عرض كتفيه 63 سنتي ونصف، بنينا جدارين الفراغ بينهما 63 سنتي ونصف، وقلنا لواحد لهذا الذي قسنا عرض كتفيه: سر في هذا الطريق يلي فراغه 63 سنتي ونصف. الآن دقق، لو قلنا له خذ اليمين، هل لهذا الكلام من معنى؟ هل هذا الكلام يطبق؟ لو قلنا له خذ اليسار، هل لهذا الكلام من معنى؟ هل هذا الكلام يطبق؟ أتعتقد أن في القرآن الكريم كلاما لا معنى له؟ فإذا كان الإنسان مسيراً بحسب زعم الجهلة تسييراً كاملاً وأنه مجبور على أعماله، فلوجود الأمر والنهي في القرآن الكريم عبث. لا معنى للأمر ولا معنى للنهي إذا كان الإنسان مسيراً. هذا دليل واقعي، دليل عقلي، دليل منطقي. ما دام هناك أمر هناك اختيار،
ما دام هناك نهي هناك اختيار. إنسان مسجون وباب الزنزانة مقفل، نقول له إياك أن تتأخر مساء. ما هذا الكلام؟ هذا كلام لا معنى له إطلاقا. ما دام هناك أوامر إلهية في القرآن: أقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل، أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، في أمر. ولا تقربوا مال اليتيم، في نهي. القرآن طافح بالأوامر والنواهي. فإن لم تكن مخيراً وكنت مسيراً، كل هذه الأوامر لا معنى لها، وكأنك تتهم القرآن الكريم بأن فيه كلاماً لا معنى له إطلاقاً. أول فقرة في هذا اللقاء الطيب إن شاء الله، أنه لمجرد وجود الأمر والنهي في القرآن وفي السنة فأنت مخير. هذه حقيقة. الحقيقة الثانية: الآيات القرآنية الواضحة الجلية، الآيات قطعية الدلالة، من شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر، واضح. إنا هديناه السبيل إما شاكراً وإما كفورا، واضح. ولكل وجهة هو موليها. هو تعود على من؟ إذا توهمت أنها تعود على لفظ الجلالة نقول لك: فلم قال الله تعالى بعدها فاستبقوا الخيرات؟ يعني هل من المعقول أن تجلس في المقعد الخلفي للسيارة وأن نقول لك خذ اليمين؟ المقود ليس بيدي. ما دام الأمر موجه إليك فاستبقوا الخيرات، معنى المقود بيدك. أما الآية الأصل في أنك مخير، الآية الفصل في أنك مخير قوله تعالى: دققوا: وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا. أرأيت إلى هذه الكلمات ينسحب عليها معظم كلام العوام. الله ما كتب له الهداية، ما شاء له أن يصلي، الله لم يهده بعد، ما هداه. وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. هذا وهم وظن، أن تتوهموا أو أن تظنوا أن الله سبحانه وتعالى ما شاء لكم أن تهتدوا. وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. الآن قد يسأل أحدكم: هذه الآيات واضحة محكمة صارخة قطعية الدلالة، لكن في آيات
تحتاج إلى شرح. من هذه الآيات: ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. الآية تحتاج إلى شرح. يعني يا عبادي إنكم تزعمون أنني أجبرتكم على المعصية أو على أعمالكم السيئة، أنتم واهمون. لو أردت أن أجبركم على شيء ما جبرتكم إلا على الهدى. لو أردت أن ألغي اختياركم، أن ألغي تكليفكم، لو أردت أن ألغي حمل الأمانة، لو أردت أن ألغي الخصيصة التي أنتم بها مخيرون، ولو شئنا أن نجبركم على شيء ما أجبرناكم إلا على الهدى. ولكن هذه الأعمال السيئة من اختياركم ومن كسبكم وسوف تحاسبون عليها. هذا المعنى. يعني فكرة دقيقة. أنت صيدلي وبحاجة إلى موظف يعمل بعد الظهر، لكن لا بد في هذا الموظف من ثقافة معينة في الأدوية. أردت أن تمتحنه. الآن هو في طور الامتحان، وضعت له بعض الأدوية على الطاولة، قلت له: هذا المكان أدوية مضادة للالتهاب، هذا المكان أدوية مسكنة، هذا مكان أدوية مقوية. الآن أرني خبرتك في الأدوية. هي مجموعة أدوية، ضع كل دواء في مكانه. الآن الطور طور امتحان. لو أمسك الدواء، دواء السموم، وتوجه إلى مكان الأدوية المقوية ومنعته، ألغيت اختياره، ألغيت الامتحان. الآن في طور الامتحان. من لوازم الامتحان أن يكون مخيراً. تبقى ساكت أنت. أخذ هذا الدواء وضعه في مكان غير مناسب. لو منعته، لو قلت لا ضع هذا المكان هنا، ألغيت الامتحان كله. إذن من لوازم التكليف أن تكون مخيراً. فكرة واضحة. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. يعني أعمالكم محض اختياركم، أعمالكم من كسبكم، وسوف تحاسبون عليها. الآن أية آية، دققوا، أية آية يشم منها رائحة الجبر فلها معنى دقيق جدا كما يلي. في عندنا قاعدة أصولية، لعل هذا الدرس يعني فيه صعوبة، أنه مجرد أفكار دقيقة جدا مع أدلة نظرية، لكن نستعين بالله على شرحها وعلى فهمها. هناك آيات محكمات واضحات جليات، وهناك آيات متشابهات. القاعدة الأصولية أن الآيات المتشابهات مهما كثرت
تحمل على الآيات المحكمات مهما قلت. سأوضح. إذا قلت القمح مادة خطيرة في حياة الإنسان، معنى خطيرة هي كلام متشابه. القمح مادة خطيرة في حياة الإنسان، يا ترى خطيرة كالقنبلة تفجره، أم أن خطيرة تعني هنا أنه مادة أساسية في حياته لولاها لما عاش الإنسان؟ كلمة خطيرة كلمة متشابهة تحتمل معاني كثيرة. أما لو قلت القمح مادة أساسية مفيدة جدا لحياة الإنسان، واضح. الآن أنا أمام عبارة متشابهة، القمح مادة خطيرة في حياة الإنسان، وأمام عبارة واضحة جلية محكمة. الآن كيف أفهم العبارة المتشابهة؟ القمح مادة خطيرة في حياة الإنسان، مع المقولة الثانية القمح مادة أساسية جدا مفيدة جدا في حياة الإنسان. أحمل العبارة المتشابهة على العبارة المحكمة، واضح؟ الآيات المحكمة من شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر، محكمة. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا، محكمة. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات، محكمة. وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا، محكمة. هلأ إذا في آيات يضل من يشاء ويهدي من يشاء، أروع ما قرأت حول هذه الآيات أن هذا الإضلال إذا عزي إلى الله عز وجل فهو الإضلال الجزائي المبني على ضلال اختياري. الدليل: فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم. لما زاغوا عن منهج الله اختيارا أزاغ الله قلوبهم فعلا. للتوضيح: طالب في الجامعة ما داوم ولا ساعة ولا اشترى الكتب ولا أدى الامتحان، جاءه إنذار أول لم يستجب، إنذار ثاني لم يستجب، إنذار ثالث لم يستجب. صدر قرار من إدارة الجامعة بترقيم قيده. هذا القرار فيما يبدو ترقيم القيد، إلغاء تسجيله. أليس هذا القرار تجسيداً لاختيار الطالب حينما لم يداوم ولم يلتحق ولم يشتري الكتب ولم يقدم الامتحان؟ طبعاً هذا القرار ترقيم القيد تجسيد لاختيار الطالب. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم. فلما اختاروا الضلال الله عز وجل كتب عليهم الضلال. الضلال إذا عزي إلى ذات الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء. إذا عزي إلى الله عز وجل فهو الضلال الجزائي المبني على ضلال اختياري شاهده الدقيق والقوي. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم. باللغة العربية قواعد دقيقة. هذه القواعد فعل أفعل أغفل لا يعني أنه
خلق الغفلة فيهم، بل يعني أنه وجدهم غافلين. ولا تطع من أغفلنا قلبه. نقول عاشرت القوم فما أجبنتهم، ما وجدتهم جبناء. عاشرت القوم فما أبخلتهم، ما وجدتهم بخلاء. ولا تطع من أغفلنا قلبه، يعني من وجدناه غافلا فقط. إذا عزي فعل الضلال إلى الله عز وجل فهو الضلال الجزائي المبني على ضلال اختياري. واضح؟ شيء آخر، أنت ذاهب يعني إلى حمص، وصلت إلى مكان في طريقين، طريق يمنة وطريق يسرة، وأنت في حيرة. واقف إنسان، قلت له من فضلك أي الطريقين إلى حمص؟ قال لك الطريق الأيمن. قلت له جزاك الله خيرا. قال لك انتظر، بعد 5 كيلومتر في تقاطع خطر، وبعد 7 كيلومتر في ممر زلق، وبعد كذا كيلومتر في جسر ضيق، وفي تفتيش دقيق إذا معك بضاعة ممنوعة. أعطاك معلومات دقيقة جدا، فأنت ازددت له شكرا. أما لو واحد ثاني وصل لهذا المفترق والإنسان واقف، قال له بالله عليك من أين حمص؟ قال له من الطريق الأيمن. قال له أنت كذاب. هل بإمكان هذا الإنسان أن يعطيه التفصيلات؟ رفضت مشورته كليا. هنا الإضلال السلبي. أنت حينما أعرضت عن الدين كليا، كل تفاصيل الدين بعدت عنك، وكأن الله أضلك، بمعنى منعك من تفاصيل كانت تسلمك وتسعدك. هذا معنى آخر من معاني الضلال. أيها الإخوة، إذا عزي الإضلال إلى الله جل جلاله فالمعنى الدقيق هو الإضلال الجزائي المبني على ضلال اختياري. وفي عنا إضلال حكمي، أنت حينما رفضت الدين أصلاً منع منك كل التفاصيل التي يمكن أن ترشدك إلى الحق. أنت حينما رفضت الدين كله أصلاً منع منك، بعد أن قلت له أنت كاذب لهذا الدليل معه معلومات دقيقة جدا كان من الممكن أن تنتفع بها، لكن رفضت مشورته وعلمه كلياً، فمنعت من كل التفاصيل التي يمكن أن تنقذك مما أنت فيه. هذا الضلال الأخير ضلال حكمي. في عنا ضلال آخر، الله عز وجل يضل العباد عن شركائه. يضل العباد عن شركائه. أين شركاؤكم الذين تدعون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا. يعني أنت حينما تعلق الأمل على إنسان وتنسى الواحد الديان، الله عز وجل بشكل واضح مركز يضلك عنه أو يضله عنك، يخيب ظنك. عقدت الأمل على إنسان قوي وقريب لك ونسيت الله عز وجل. الله عز وجل الآن يضلك لمصلحتك، أي يلهمه أن يتخلى عنك، أن يتنكر لك. هذا إضلال من الله. أضلك عنه وأضله عنك غيرة عليك. يعني الصحابة الكرام
هم قمم البشر. في حنين وجدوا أنفسهم كم كبير لم يسبق في الجزيرة أن يجتمع 10,000 إنسان، فقالوا مطمئنين لن نغلب من قلة. اعتمدوا دون أن يشعروا على كثرتهم، لن نغلب من قلة. الله عز وجل أضلهم عن كثرتهم ولم ينتفعوا بكثرتهم. ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. هذا ضلال آخر، هذا ضلال لمصلحة التوحيد. لمصلحة التوحيد أنت حينما تتوهم جهة قوية تعتمد عليها وتنسى الواحد الديان، يعني يلهم هذه الجهة القوية أن تتخلى عنك، أن تتنكر لك، تأديباً لك على هذا الشرك الخفي. وهذا أيضاً نوع من أنواع الإضلال، الإضلال عن الشركاء. الإضلال عن الشركاء، وأية جهة تعتمد عليها وتثق بها وتنسى الله عز وجل يلهمها أن تتنكر لك. صديق حميم قال لك أنا بخدمتك، مؤنيت، وقعت في مشكلة، دخلت عليه تجهم في وجهك، لم يقل لك تفضل اجلس، ما الموضوع؟ قلت له في مشكلة، ما لي علاقة، هذا شيء خلاف صلاحياتي، اعتذر. تصعق أنت. هذا ضلال آخر من أجل التوحيد. واضح؟ في هذا الدرس إن شاء الله تبين أن الإنسان مخير، ولو أنه مسير لبطل الثواب ولبطل العقاب. إن الله أمر عباده تخييراً ونهاهم تحذيراً وكلف يسيراً ولم يكلف عسيراً وأعطى على القليل كثيراً ولم يعص مغلوباً ولم يطع مكرها والحمد لله رب العالمين. ننتقل الآن إلى الموضوع العلمي. هناك مقولة رائعة أن كل ما في الكون من عجيب خلق الله، المجرات، المذنبات، الكازارات، النجوم، الأرض، الجبال، الصحارى، الأنهار، البحيرات، الأسماك، الأطيار، النباتات، الإنسان، أن كل هذه العجائب عجائب خلق الله عز وجل هي أثر من علم الله. ولنأتي على بعض التفاصيل في خلق الإنسان. أخواننا الكرام، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. البويضة التي تلقح من قبل النطفة بحجم ذرة الملح، هذه البويضة الملقحة بعد حين، بعد 9 أشهر، طفل. في رأس الإنسان 300 ألف شعرة، 300 ألف شعرة، في كل شعرة وريد وشريان وعضلة وعصب وغدة دهنية وغدة صبغية. ما هذا الخلق؟ 300 ألف شعرة، لكل شعرة وريد وشريان وعصب وعضلة وغدة دهنية وغدة صبغية. في دماغ الإنسان
140 مليار خلية استنادية سمراء لعام تقريباً 2000 لم تعرف وظيفتها بعد. 140 مليار خلية سمراء استنادية فوق 14 مليار خلية قشرية فيها الذاكرة والمحاكمة والاستنباط والاستنتاج والبصر والسمع والنطق، الخلايا القشرية. والدماغ أعقد شيء في الوجود، وهو عاجز عن فهم ذاته. شو الدماغ؟ هنا مكان الحكم. لنسفعن بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. الأحكام هنا. في مكان آخر الرؤية، مكان آخر السمع، مكان آخر الذاكرة، حجمها بحجم حبة العدس، فيها 60 مليار صورة. الدماغ يقوم بوظائف يعجز عن فهمها هو. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. والدماغ خلاياه ثابتة لا تتبدل ولا تتغير. العين لها قرنية، طبقة شفافة، شفافية مطلقة. شفافة لأن لها خصائص تتميز بها، أن تغذية هذه الطبقة ليست عن طريق الأوعية الدموية، عن طريق الحلول والتسرب. لو أن تغذيتها عن طريق الأوعية الدموية لرأيت ضمن شبكة، ولكن هذه الطبقة في العين المتميزة التي أراد الله أن تكون شفافة، شفافية مطلقة من أجل دقة الرؤية. صنع الله الذي أتقن كل شيء. في شبكية العين 10 طبقات. مجموع العصيات والمخاريط في الشبكية 130 مليون عصية ومخروط، بمعنى أن مساحة الشبكية مليمتر وثلث. 130 مليون بواقع بالمليمتر في 100 مليون مستقبل ضوئي. وأكبر آلة رقمية في التصوير احترافية في بالمليمتر 10,000 مستقبل. بأكبر آلة تصوير احترافية رقمية فيها 10,000 مستقبل ضوئي. بالعين في 100 مليون. ألم نجعل له عينين؟ العين البشرية تفرق بين 8 ملايين لون. 8 ملايين لون. وأن اللون الواحد لو درج 800 ألف درجة لتمكنت العين السليمة من إدراك الفرق بين درجتين. ألم نجعل له عينين؟ الأجفان والجسم البلوري وماء العين لا يتجمد. العين فيها ماء، في مادة بهذا الماء مضادة للتجمد. لو سافرت إلى بلد في القطبين والحرارة 69 تحت الصفر، لو لم يكن في ماء العين هذه المادة لفقد الإنسان بصره من تجمد هذا الماء. لكن الله سبحانه وتعالى سلم، أودع في هذا الماء مادة مضادة للتجمد. العصب الشمي 20 مليون عصب، كل عصب ينتهي ب7 أهداب
الهدب محاط بمادة لزجة تتفاعل مع الرائحة بيتشكل شكل هندسي. الشكل الهندسي رمز الرائحة، يوصل للدماغ إلى مركز الشم. هذا الشكل يعرض على 10,000 بند. الذاكرة الشمية عند التطابق بتقول في بالأكل نعناع. الشم شيء رائع جدا، الشم، الذوق، الرؤية، السمع. يعني ما في جهاز عنا من صنع الإنسان بآن واحد يكبر الصوت ويخمد الصوت بآن واحد إلا غشاء الطبل. الصوت العالي يخمده والصوت المنخفض يكبره. جهاز تكبير وتخميد بآن واحد. القلب يضخ 8 أمتار مكعبة من الدم يومياً. ما هذه المضخة؟ لا تكل ولا تمل ولا تضعف إلى أن ينتهي الأجل تقف. إن الطبيب له علم يدل به إن كان للناس في الآجال تأخير، حتى إذا ما انتهت أيام رحلته حار الطبيب وخانته العقاقير. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، أكرمنا ولا تهنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، أرضنا وارض عنا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.